الأيام بتتغير وبتغير، والقلوب بتتبدل، والحزن بيتبدل لفرح، والفرح الحزن. وعمي كامل الحزن سكن قلبه خلاص من يوم ما مات ابنه علاء، والحزن سكن قلبه وكسى وشه. كانت صدمة كبيرة عليه. صحينا في يوم من النوم لقينا علاء مقتول في اوضته ومسروق منه ذهبه وفلوسه، وشباك الأوضة لقيناه مفتوح. دخل عليه حرامي في عز الليل وقتله وسرقه. مين الحرامي ما نعرفش، لكن اللي قتل علاء قتلنا كلنا. علاء يبقى أعز أخ وصاحب ليا، اتربيت معاه في بيت عمي. أنا أعرف عن علاء اللي محدش يعرفه حتى أبوه. علاء كان صاحبي وأخويا، وسري هو سره. أنا كنت مستودع أسراره وهو كان مستودع أسراري. عشان كده أنا كمان عايش حزين ومكسور، يمكن أكتر من عمي نفسه. ومرات عمي روحية مش أم علاء. روحية اتجوزها عمي من قريب بعد ما ماتت مراته أم علاء وليلى ولاد عمي. روحية مش زعلانة على علاء زينا كلنا، ما هي مش أمه، هتزعل عليه ليه؟ عمي كانوا علاء وليلى كل حياته، رباهم ورباني معاهم، كبرهم وكبرني معاهم. وعشان كده لما الناس شارت على عمي انه يلحق نفسه ويتجوز قبل ما العمر يعدي ويجري، محدش من ولاده اعترض، سواء علاء ولا ليلى. وانا كمان، ما هو عمي اللي رباني ويعتبر ليا فيه زي ولاده. لكن السعادة اللي كنا عايشين فيها ضاعت فجأة من ساعة ما مات علاء ابن عمي وصاحب عمري. حياتنا اتبدلت، وسعادتنا قلبت لحزن وغم، وفرحنا قلب لكآبة وهموم. ومن يومها وانا قاعد جوه اوضتي في دار عمي، ما بطلعش منها. مش عاوز اشوف حد ولا حد يشوفني. بفكر في ذكرياتي انا وعلاء ابن عمي اللي اتخطف مني هدر، الايام الحلوة اللي عشناها مع بعض، وكل خطوة كنا بنخطيها مع بعض ما بنفرقش بعض فيها. لكن الموت ما رحمنيش واخد مني علاء، وبقيت عايش لوحدي، لا معايا لا حبيب ولا صاحب. فقت من افكاري واتنفضت في مكاني لما لقيت باب اوضتي بينفتح عليا، وبرقت بعينيا لما لقيت عمي كامل واقف قدامي على باب الاوضه بيبصلي بكل حزن، والدموع ماليه عينيه. كتر خيره، فقد ابنه على غير معاد. اتنهد عمي وبصلي، قرب مني، حط ايده على كتفي بكل حنيه وقال: جرى ايه يا بدري يا ابني؟ هتفضل حابس نفسك كده؟ ووطى عليا عمي، جريت دموعه على خده، وقعت على كتافي، وقال لي بحنيه: يا ابني هي الدنيا كده، وانت عشان لسه صغير ما تكوتش زي ما انا اتكويت، وانا عارف غلاوة ابني علاء عندك، وكلنا حزانة يا ابني. وقعد عمي جنبي، اتنهد في ألم وقال: انت لازم ترجع لحياتك يا بدري يا ابني، ولازم تاكل وتشرب وتحافظ على نفسك. وقرب مني عمي، بص في عينيا وقال: انا دلوقتي ماليش غيرك انت وبنتي ليلى بعد ما علاء راح. وفجأة دق قلبي، رفع عمي عينيه ناحية باب اوضتي وقال بصوت عالي: هاتي الغدا لبدري يا روحية. وما مرش وقت طويل وانفتح الباب، ودق قلبي بعنف، غاص قلبي في رجليا لما دخلت روحية مرات عمي. دخلت بظهرها، سندت الباب بجسمها، وفي ايديها صينية عليها الاكل. وبلعت ريقي بصعوبة وانا ببحلق في روحية، في جسمها من ورا، جسمها الملفوف زي عود الملبن، وقوامها الطري في الجلابية الملونة الغالية اللي لابساها. حبست نفسي وانا ببص على روحية، وجبينها اللي زي البدر المنور بيضوي تحت النور، وخدودها الموردة زي التفاح الامريكاني المولع. اتميلت روحية قدامي
وهي شايلة صينية الأكل في إيديها وقربت مني، حطت الصينية على الترابيزة اللي قدامي ووقفت من غير ما تتكلم. بحلقت في جسم روحية، كانت عاملة زي السمكة البلطي، جسمها متقسم زي المانيكان. بلعت ريقي بصعوبة وأنا مش قادر أشيل عينيا عن جسم روحية مرات عمي، واتنفضت في مكاني. فجأة لما سمعت عمي بيقولي: أنا عاوزك تخلص كل الأكل ده بدري، ما تبقيش منه أي حاجة. واتنهد عمي، بصلي وبص الروحية، نقل عينه ما بيننا احنا الاتنين وقال لي: وشد حيلك امال، عشان بعد العصر تاخد مرات عمك وتروحوا تطلوا على الأرض. أنا ما فيش حيلة أروح أبص هناك. هزيت دماغي، رفعت عيني ناحية روحية مرات عمي اللي هربت بعينيها من عينيا. أكلتها بعينيا أكل وأنا بقول لعمي: حاضر يا عمي حاضر. عدت ساعة تقريبا، خرجت من أوضتي لقيت روحية بتلف طرحتها على شعرها السايح. ضحركت عيني على قوامها المجنون وقلت لها: جاهزة يا مرات عمي نروح نطل على الأرض زي ما عمي قال؟ هزت روحية دماغها، هربت بعينيها من عينيا زي ما اتعودت وقالت: جاهزة يا بدري. ومشيت قدامي، مشيت تتمايل بجسمها الملفوف الطري، مشيت تترقص بنصها التحتاني اللي بيخلي دمي يغلي. النار قادت في كل كياني وانا ببحلق في وسطها اللي عمال يترقص قدام عينيا يمين وشمال، لحد ما وصلنا عند الجرار. ركبت على الجرار ودورته، ونطت روحية جنبي على الجرار. بحلقت في جسمها الطري وهي قاعدة جنبي وهي بتغرز بلحمها فوق الكرسي اللي جنبي. اتنهدت وانا بسوق الجرار وانا بمشي بالجرار. مرات عمي من ساعة ما قعدت جنبي ما اتكلمتش، كانت بتهرب بعينيها من عينيا مش عارف ليه. ضحركت عيني عليها وانا سايق، لاحظت ان الفستان مفتوح من فوق صدرها اللي زي المرمر. فضلت مبحلق في صدرها الفاير بعينيا، عيني غاصت في لحم صدرها الطري. وفجأة لمحتني ببص لصدرها زي الديب السعران، وبسرعة مدت روحية ايديها زي ما تكون اتكهربت، ضمت فتحة الفستان فوق صدرها، دارت صدرها مني وقالت لي وهي بتهرب بعينيها من عينيا: ما تبص قدامك يا بدري. اتنفضت في مكاني، بصيت قدامي زي ما كنت اتكهربت، اتنهدت من غير كلام لحد ما وصلنا للأرض بتاعت عمي، أرض عمي الكبيرة الواسعة. ولمحنا بعينيه مغاوري خلي الأنفار، لقيناه جاي ناحيتنا بيجري علينا. بصلنا وقال: يا مرحب يا سي بدري، يا مرحب بالست روحية. نزلت روحية من الجرار، اتميلت بقوامها الفاير، نطت قدام مغاوري ووقفت على الأرض. أكلت جسمها من ظهرها بعينيا، جسمها اللي اتهز قدامي لما نطت على الأرض. طرية قوي روحية وحلوة قوي. بصت روحية لمغاوري وقالت له: أخبار الشغل في الأرض إيه يا مغاوري؟ هز مغاوري دماغه، نقل عينيه ما بينا وقال: تمام، الشغل ماشي 100 فل و14 ومفيش بعد كده. واتمشت روحية في الأرض، فضلت رايحة جاية بين العمال تسألهم وتكلمهم. اتفاجئت إن الشمس قربت تغرب والليل داخل علينا. نزلت من الجرار، مشيت ناحية روحية، قربت من روحية مرات عمي، بحلقت في جسمها زي المجنون وقلت لها: الليل ليل يا مرات عمي، مش يلا بينا ولا ايه؟ زمان عمي استعوقنا. هزت روحية دماغها، مشيت معايا من غير كلام، طلعت قدامي على الجرار. أكلت جسمها الفاير بعناية وهي بتنط على الجرار، وبرقت ودق قلبي وانا بمشي بالجرار وجنبي روحية والليل داخل علينا. كان قلبي بيدق بعنف والنار قايدة في كياني. وبصيت حواليا، لقيت نفسي انا وروحية لوحدينا في قلب الغيطان ومحدش شايفنا. وبرقت بعناية وانا ببص الروحية وببلع ريقي بصعوبة، باكل جسمها المليان وبعدي بعناية على كل تفصيلة من تفاصيل جسمها، ببحلق في صدرها الطري الفاير بكل جشع. ولقيتني بقول لنفسي: عاوزك يا روحية، عاوزك. وابتدى الليل يليل علينا أكتر وأكتر،
وجبين روحية الأبيض بيلمع أكتر وأكتر تحت نور القمر. وفجأة خطرت لي فكرة، ميلت بالجرار على جنب، وقفت الجرار ونزلت. بصت لي روحية باستغراب، عينيها لمعت في الضلمة وقالت لي بقلق: في ايه يا بدري؟ وقفت ليه؟ برقت بعينيا، اتحركت ناحية روحية زي ما كون شيطان، مديت ايدي ناحيتها وقلت لها: مفيش يا مرات عمي، مفيش. ودق قلبي بعنف، وانا حاسس بالنار قايدة في كل كياني، وكل حتة في جسمي بتصرخ عاوزة روحية. كل ذرة في كياني بتنادي على روحية. كان واضح قوي ان الليلة مش هتعدي على خير، مش هتعدي على خير ابدا ابدا. اهلا بكم في قناة ستوري. اذا اعجبك الفيديو برجاء الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. مش عارف هي روحية فهماني ولا لا، فاهمة تفكيري فيها ونظراتي ليها ولا مش واخدة بالها. روحية شخصيتها قوية وما بتخافش، بالعكس أنا اللي بخاف من روحية. أيوة، عشان كده لما قربت منها في الضلمة لقيتها بتبصلي بعينيها اللي مليانة قسوة وبتقولي: في إيه يا بدري؟ الجرار عطل منك ولا إيه؟ واتحججت قدام روحية إن المازوت خالص، وقلت لها: ناوليني الجيركن اللي جنبك يا مرات عمي. وناولتني الجيركن وهي ساكتة، فضيته في خزان الجرار ورجعت أقعد جنبيها واسوق الجرار بيها. كانت روحية بصة قدامها وما بتتكلمش، وكنت بسوق بيها الجرار وانقل عيني ما بينها وبين الطريق، وانا بركان قايد جوايا، بس مش قادر اتحرك ولا اتكلم ولا بوح بالنار اللي قايدة في كل حتة في جسمي. بعد ما رجعنا دار عمي، اتعدل عمي على المصطبة لما شافنا واستقبلنا وقال: جرى ايه يا ولاد؟ اتأخرتوا كده ليه؟ ودخلت روحية من الباب من غير ما تتكلم، وقربت انا من عمي وقلت له: اصل مرات عمي كانت بتتكلم مع العمال وبتشوف طلباتهم. اتنهد عمي، بص في الارض بحزن وقال: شد حيلك يا بدري، انا دلوقتي ماليش غيرك يا ابني باشر ارضي وشغلي بعد ما ابني علاء راح. قربت من عمي، طبطبت على كتفه وقلت له: حسك في الدنيا يا عمي. وفجأة اتنفضت في مكاني لما لمحت روحية جاية علينا، وفي ايديها هدومها الداخلية حطاها على دراعها. قادت النار في كياني وانا مبحلق في الهدوم اللي على ايديها. وميلت روحية على عمي وقالت: انا داخله استحمى يا كامل، وبعد ما اطلع هحضر لك العشاء. هز عمي دماغه، بص في الارض وقال: وماله يا روحية؟ وماله؟ وبرقت بعينيا وانا بتابع روحية ماشية تتمايل قدامي، ماشية تترقص بوسطها، ماشية ناحية الحمام. وحسيت بزلزال جوه كياني كله بيتنفض. اتنفضت زي ما كنت اتكهربت، وبصيت لعمي وقلت له بلهفة: طيب يا عمي، انا داخل اوضتي، عاوز مني حاجة؟ هز عمي دماغه وقال: لا يا بدري يا ابني، كتر خيرك، مش عاوز منك حاجة. وجريت زي ما يكون عندي حمى. جريت طلعت على سطح الدار واتزلزلت. اتنفست بصعوبة وانا بنام على وشي فوق السطح وببحلق بعينيا من الشرخ الصغير، الشرخ اللي في سقف الحمام اللي براقب منه روحية. براقبها وهي بتستحمى، وعيش معاها لحظات بتمناها كل يوم، بتمناها وانا صاحي وبتمناها وانا نايم. اللحظة اللي كنت براقب فيها روحية مرات عمي وهي بتستحمى وهي بتتلوى تحت المية الدافية، لحظة ما بتتنساش من حياتي. شفت روحية بعينيا وهي بتقلع هدومها حتة حتة وبتغرف المية السخنة من الكوز، وبتجري المية على جسمها، وبيطلع البخار من جسمها الناعم وشعرها السايح. حسيت بالانهيار وانا براقب كل تفصيلة عريانة من جسم روحية. النار بتجري في كل كياني وانا بدوب في كل منحنى من منحنيات جسمها. وحسيت اني بتلوى، حسيت اني بتقطع حتت. وقلت وانا بنحت وبحفر ارض السطح بضوافري زي ما اكون هوصل لروحية:
هموت عليك يا روحية، عاوزك يا روحية، عاوزك. اتنهدت من العذاب اللي أنا فيه، عذاب الحرمان، عذاب الموت من الحرمان. مرت الأيام زي ما هي، اللي ببات فيه بصحى فيه، نفس الحرمان والعذاب اللي أنا عايشه. براقب روحية بعناية ليل نهار، عيني مش بتنزل من عليها وهي رايحة جاية قدامي في قلب الدار، لحد ما جه اليوم اللي غير حياتي. بعد الغدا فوجئت بعمي بينادي عليا، شاور لي وقال لي قدام روحية: تعالى يا بدري أنا عاوزك. وقلبي دق، استغربت وأنا بقعد جنب عمي، لمحت القلق مالي عينين روحية، هي كمان عاوزة تعرف عمي عاوزني في إيه. طبطب عمي عليا بحنية وقال: شد حيلك يا بطل، عاوزين نفرحوا بيك أمال. برقت بعينيا، ما قدرتش أتكلم، ما كنتش فاهم حاجة. اتنهد عمي في حزن وقال: شوف يا بدري، أنا من بعد ما راح ابني علاء وأنا الفرحة ما دخلتش قلبي، وأنا عاوز أفرح بيك يا ابني. وميل عليا عمي وقال: عايز أفرح بجوازك من ليلى بنتي. وبرقت بعينيا، اتصدمت كأن عمي رمى قنبلة في وشي، ولمحت روحية بتترعش بتتنفض من الصدمة. وكمل عمي كلامه وقال: أنا شايف إن مفيش أنسب من إنك تتجوز ليلى بنتي، ودي كنتوا الاتنين لحمي ودمي، وهتاخدوا في الآخر كل حاجة، هتورثوا كل حاجة يا ابني انت وهي. وطبطب عمي على رجلي وقال: انت أولى ببنت عمك يا بدري، وبفلوسها وبفلوسي يا ابني. وجت عيني على روحية، لقيتها مبرقة، كل مفاصلها بتترعش وعينيها بتقدح شرار. مش عارف ليه ما نمتش الليلة دي. كلام عمي كان محيرني، مش عارف أزعل ولا أفرح. أنا عمري ما فكرت في ليلى بنت عمي، ولا عمري فكرت أتجوزها. أنا ما بفكرش في حياتي كلها غير في حاجة واحدة بس، في روحية مرات عمي، وحلاوتها وحلاوة جسمها. الساعات بتمر وبتعدي وأنا مش جايلي نوم، بتقلب على فرشتي، وفجأة دق قلبي بعنف، اتزلزل كياني كله لما اتفتح عليا باب اوضتي، لقيت روحية واقفة قدام مني. روحية مرات عمي، حاطة شال على كتافها وصدرها الفاير هينط من فتحة جلبيتها الواسعة. برقت روحية، الغضب باين على ملامحها والشرر بيطق من عينيها. ولقيتها بتقرب مني، وقفت قدامي وقالت بغضب: ناوي على ايه يا بدري؟ اكلت جسمها بعينيا. رفعت حواجبي باستغراب وقلت لها: قصدك ايه يا روحية؟ يعني ايه ناوي على ايه؟ مش فاهمك. قربت مني روحية، ميلت عليا، اتدلدق لحم صدرها الفاير قدام عينيا وقالت: ناوي تتجوز ليلى بنت عمك ولا ايه؟ استعجبت من الغضب اللي ماليها ومالي عينيها. بصيت لها بسخرية وقلت لها: وانت ايه اللي يزعلك في حاجة زي دي يا روحية؟ اتنهدت روحية بصوت عالي، دقت عينيها زي الشيطان، وقربت بشفايفها من ودني وقالت زي ما تكون تعبان بيبخ سمه في وشي: هو انت يا بدري ما كفكش اللي عملته في عمك؟ اللي بيجري في عروقك ده ايه يا بدري؟ دم ولا غدر وخيانة؟ وبرقت بعينيا، هربت بعيني من عينيها وقلت بتردد: ها انت بتقولي ايه يا روحية؟ وميلت عليا روحية، قربت مني اكتر وقالت: هو انت نسيت ولا ايه يا بدري؟ واتزلزلت، دق قلبي بعنف، انهار كل كياني، وشريط ذكريات بيعدي من قدام عينيا. اللحظة اللي عمري ما انساها ولا هنساها، اللحظة اللي كانت فيها روحية عريانة بين ايديا، اللحظة اللي كانت فيها روحية في حضني وعلى سريري بعمل فيها اللي انا عاوزه. كنت بقطف الشهد من كل حتة في جسمها، وبدوق العسل من كل منحنى في منحنياتها. ما كناش حاسين بالدنيا، ما كناش متوقعين اننا ما نحسش بنفسينا وصوتنا ممكن يعلى للدرجة دي، للدرجة اللي حد يسمعنا، للدرجة اللي علاء ابن عمي سمعنا فيها. ما انساش ابدا اللحظة اللي جت فيها عيني في عين علاء لما فتح علينا الباب وشافنا عريانين انا وروحية في حضن بعضينا. شافني وانا بخون عمي مع مراته،
وساعتها ما فكرناش كتير أنا وروحية. علاء كان لازم يسكت بأسرع ما يمكن، كان لازم يموت قبل ما يفضحني أنا وروحية ويقول لأبوه على اللي شافه بعينيه. وفعلا قتلنا علاء وكفينا على الخبر مجور، وسرقت فلوس من أوضته والذهب اللي كان لابسه في إيديه عشان نقول إن الجريمة كانت بقصد السرقة، وتأيدت الجريمة ضد مجهول. وبعد ما الذكريات مرت رفعت عيني ناحية روحية، برقت لها بكل غضب وقلت لها يعني انت لا منك ولا كفاية من شرك يا روحية، أنا عملت كل حاجة عشانك، حتى علاء ابن عمي وحبيبي قتلته علشانك، وانت رافضة ترجعيني لحضنك تاني من يوميها، رافضة تسمحيلي اني اقرب منك زي ما تعودنا وارجع لحضنك زي زمان، وكمان مش عاوزانا اتجوز بنت عمي. وبرقت في عينين روحية وقلت لها بصوت عالي هي كلمة واحدة، عاوزاني ما اتجوزش ليلى، ترجعي تبقي في حضني وبين ايديا وعلى سريري زي زمان بالظبط، غير كده ملكيش عندي حاجة. وفتحت روحية بقها عشان تتكلم، لكن اللي حصل زلزل كل كياني، غاص قلبي في رجليا، وحسيت بقلبي انشق نصين لما اتفتح الباب علينا. وبرقت بعينيا لما لقيت عمي واقف مسنود على عصايته بيترعش والدموع مالية عينيه زي ما يكون متكهرب، وبيقول في حسرة يا ريتني كنت مت وما سمعتش اللي سمعته، يا ريتني كنت مت قبل اللي عملتوه فيا. وانهار عمي وقع على الأرض، بعد شوية قام من مكانه سابنا ومشي، واحنا واقفين مذهولين ومتجمدين قدامه ما بنتحركش. قعد عمي على المصطبة بيترعش زي الطفل الصغير، رفع عينيه ناحيتنا بكل حزن وقال من النهاردة مالكمش عيش معايا انتوا الاتنين، انا مش عاوز منكم حاجة غير انكم تبعدوا عني، وكفاية غدركم وخيانتكم، مش عايز اشوف وشكم تاني انتوا الاتنين، كفاية اللي حصل لحد كده. ونفذت كلام عمي، لميت هدومي وانا ببص حواليا، انا بنطرد من نعيم عمي والعيشة الحلوة اللي كان معيشاني، بنطرد للشارع وللمجهول. ووقفت قدام المراية ببص لنفسي واحساسي بالضياع مالي كياني، وبقول لنفسي بحسرة ادفع تمن ظلمك وخيانتك يا بدري، تستاهل يا بدري، تستاهل كل اللي يجرالك. ونفخت نفس زي النار من صدري وانا بطلع من بيت عمي، بطلع للطريق وانا تايه، جاي منين معرفش، ورايح فين برضو معرفش. استنونا مع حكاية جديدة. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس.